للراجل قال لها عندك وقت؟ ما قالتليش قداش الوقت. كان قالت لي قداش الوقت قلت لها ما ساعة ودرجة مشيت على روحي. اما هي قالت لي عندك وقت، لان عندك وقت بالفرنسي quelle heure est-il، وقداش الوقت quelle heure est-il. بايهم كيف كيف. ما الفرنسيس مخهم نظيف هم. عندنا نحن في تونس عندك وقت معناها لا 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 لا. انا قلت لها بصراحة puisque انا عازب ما يسالش عندي الوقت، اما خلي غدوه، راني اليوم هبهب. توخر وتقدم وتعطيني سيفة كف. فو عليك. بسكت علي انسان كل كيف كيف. والله لا تحشم، والله والله لا تحشم ولا تجعر كيف مختار العطار. هي اه شنو هي اللي حكاية مختار العطار؟ انت بالك كنت صغيرة. هي كنت صغير انت. ما تولدت هكا. والله في بالي محنطه هي. وقت اول ما مات باباك الله يرحمه. بابا مات. نعم عليك يا شهدة، تهجلت على صغر سنك، لا كحلتي لا سوقتي لا مشيتي الحمام. تحب من حلال البو لعطاني تراح وقال لي جاي بس يفهم الحرام. لا قطع لي كرة بلاستيك بالسكينة طيب لا هز المعلم وقال لي حسبني بالجلد بتاع الله يرحمك يا بابا. ما عادش تبكي تبكي على باباك ميت عنده 25 سنة. يا ما كيش بدي كنا نعمل طرح بكبكيو تخليدا اللي يروح الفقير بالجلد بلاش عندنا نحن. كملي لي حكاية مختار ليش؟ هي حتى مختار العطار. oui. نمشي نقضي من عند، نقول له مختار الخير ماك عرفني هجاله وزولي وما عنديش فلوس، خيط كرديلي راس الشهر. يقول لي به كان شي خارجه. نقول له مختار عندك وقت؟ لكن كيفاش هكا يذبل لي عوينات ويبرم لي شليغمات. النار ولا العار. فضحتيني ما فضحتيني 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 باش نولي منعوت بالصباع باش يقولوا هذا ذاك ولد جهل اللي امها تقول مختار العطار عندك شي وقت. باش نولي منعوت بالصباع. قلت لي تو مثال انا ما عادش نجم العار هذا ما عادش. ادغريني اطعنيني اطعنيني بس قشريني كسف النار قشريني. شكون اللي عمل العار صح؟ ناي ولا انت؟ ها؟ تكلم شوف في الشعب. اركح شوف اركح ها شوف ليه؟ ها؟ شكون اللي عمل العار صح؟ ناي ولا انت؟ المرأة مسكينة على نيتها تقول لك عندكش وقت، تخدم عليها في مخك ما تحياش. ما هو كله من اللي كنت يا امي. هيا كل منيش عملت كده. خاطر انت ما خليتينيش نعرس. ايوه ندور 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 ونرجعوا نفس الحكاية. تخدم انت؟ لا. ما ثمش خدمة ما ثمش عرس. يوم الدنيا صعيبة كيفاش تدبر خدمة. ما الاخرى تتفرج في التلفزة واحد bac plus 10 دكتور سيربي في المشوي. حابيني انا من بعد باك تدبر خدمة. يا امي راهي الدنيا صعيبة بزل. انت عندك فلوس باش تكري؟ تخلص الماء؟ نعم. الضوء؟ نعم. تعبي القفه؟ كلام ما ضوء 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 تعبي القفه؟ يا امي ما عنديش خدمة ما عنديش فلوس. لما احس بيا يا امي راني سني نعرس. يا امي راني وليت خطر على المجتمع. يا امي يا عم عزيز جالس صباح الخير على المكتب السيف. لازمني معرس، نحب نعمل دار، نحب نعمل مراة، نحب نعمل صغار. يا امي راه ما عشناش نحس في سهر. في وهج من داخل الشهالي نحس في روحي تنين. تنين؟ إيه. والله مش كتولي تنين، كتولي ديناصور. ما ثمش خدمة، ما ثمش عز. ها بابا كنت نعاني في واحد، وين نعاني في اثنين، في ثلاثة، في أربعة، في خمسة. الله أعلم قداش مشوار. ها فرق حتى انا فرقها يا امي. عليها جا ربي ما تحسيش بظنات ولدي. حتى حد ما هو حاسس بيا. لا فما شكون من الشباب الاولاد مش معرس هناك. انت الساعة عمرك 6 سنين خمم كيفاش تعدل سنتين. خمم ساعة عيش ولدي اقعد خمم ساعة كيفاش تعدل ثانية وبعد يعملها. فما شكون من الشباب هنا؟ انت ظاهر معرس 3 مرات حاجة. فما شكون من بناويت مش معرسين؟ بارك فما 5 وخميس رئيسان مكتوب في فريق السوق اللي هزوا ايديهم ثلاثة برك. حسن اللي معاه ابوه وامه يمشي لبوها وامه وسهلوها تسهل، ما تصعبوهاش، ما تعملوش كيف هي، حسوا ببعضكم وسهلوها تسهل. علاش تعقدوا في الحياة؟ بس هي تبكي تقريبا، حسيت بيا. انت تو تبكي وتهبطي فم حيار، حسيتي بيا؟ لا لا، قش تصلح رقدي. يا لا، كي ما فماش خدمة وما فماش مراة وما فماش عرس، فماش حاجة تتاكل في الدار. ثم. اش فما؟ مقرونه. ديما مقرونه، ديما مقرونه، ديما. لا لا، عاد يوم مقرونة بالدجاج. الله اكبر، والله عندي برشا حجيج. اسمعيني يوم. حطي لي صحن مكرونه وفوقها الصلصه، فوقها صدر الدجاج. اللي عنده فلوس يزدور. به، حطي لي صحن مكرونه، فوقها الصلصه، فوقها فخاض الدجاج. اللي عنده فلوس يزيد فخوض. حطي صحن مكرونه، فوقها صلصه، فوقها يعني كيش. اللي عنده فلوس يشيل عنكوي. انا كيش. بوك لا. يا امي ما نبيعش المكرونه. بس مونكا. ايه شنو ايه؟ ما تجيش الكل ما عجبتك الزبونكه. ايه يا بابا، تلعب بها انت زبونكا؟ شنو كنت باش نلعب انا بحياتي؟ هذيك الجمعة كاملة بص عليها الدجاج، بدالي من تحت الكونتوار، قال لي مكسبك عدنان، نورت عينك، كان تقولي الحد في الحومة اللي انا خليت لك الزبونكا هاي مرسومة لهنا، كي ما يضلوش الجمعة الجاية يتناقشوا على الزبونكا في مجلس النواب في إطار سياسة التقشف دايما الشهر. سياسة شنو؟ سياسة التقشف. تشقوشف تتقشفي معايا. نصبر نصبر نصبر، تعني مقروب بتبقع. باهي باهي، اعمل اللي يضرك، انا داخل ندوش وقد تحضر هالمقرونه الاسطورية نتاعك فايقين. الجاي كان فيك اختل الجاي، هاي اقعد اقعد، جبت تخبيب تحرك، هاي تفضل. اعوذ بالله من الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شبيه؟ كريس انجل وليتي تسحري مخ، منين خرجت هذيك؟ هي وقتاش شريتها؟ اليوم الصباح. من الصباح؟ ما تقشري فيها دايما بكري شنو؟ عشان الخميس الجاي. اه؟ عشان الخميس الجاي. انت طيبتي عشان الليلة باش حاضر الخميس الجاي؟ لا. افطر غدوه حاضر؟ لا. ال petit déj تاع بعد غدوه حاضر؟ لا. يا امي شنو هالطيبي فينا نهار الخميس الجاي؟ هارد ما. هذا الكلام الصحيح، هذا هو الكلام الصواب. انا نحب الهرب، نحط فيها بزيت حمص وتحط لي فيها زوز كرعين علوش اللي انا. لا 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 لا، مش باش نعملها بالكرعين. ما انا باش. بس مونكا. بالله. والله. قد ما تفرجتي في جميلة بالي في الاخر تعملي هرب بس مونكا. على بتعمليناش قصتي بالبر الناس انت؟ ها؟ مش خير علاش يا مش عملت اربع ناس حبيتهم كلهم. لازم اسمع، هاك الكل قبل ما تبرد حالك. لازم الدجال نتاعك، الخماج نتاعك. ما الله عليك. باه باه. تتوج يا ربي حاجة صعيبة هذه باش طيباها. صعيبة صعيبة، أصعب حتى من البعض. هذه بعد تلقى تسلكها مقولة بالزبونكة صعيبة ياسر. محسوب أنت نايم هكاك كنت قاعدة قمت طيبتها، ها؟ هذيك وراها. هذيك وراها تخطيط، وراها استراتيجيا. بكبخ. هذه وراها تخطيط واستراتيجيا. أي نعم. عامله استراتيجيا خاطر باش تخرجي داعش من العراق انت يا امي. دي مقرونة بالله ايش فيها؟ هذه ايش فيها؟ انت تقول انت وعلاش عملت مقرونة بزوكا؟ علاش ما عملتش مثلا مرقه جبانه بالصوبيا؟ علاش ما عملتش مرقه لوبيا بالكعابه؟ لا ما عملتش لوبيا. مرمز بالبرشي، كمونيه بالكبده، علاش ما عملتش كسكسي بالمسلان؟ يا امي. علاش ما عملتش الحب في القلة؟ يا امي يا امي. ها؟ جهر. علاش مثلا ما عملتش مشوي؟ يا امي جهر جهر. في اطار المخطط والاستراتيجي اللي عملته فماشي هكا فايم كسكسي بالبسلان لوليدك. موجود موجود. ها تو نصمت وقتها ان شاء الله. كي توفى الازمة. ازمة يا امي، انا من اللي اتولدت وعايش معاك وانا عايش في ازمة. من وجهك الاحرف، انت جيت من هنا وباباك مات من هنا. من اللي ريتك ما ريت خير. بابا مات. لا كان كل مرة باش تدليني هكا انا نعاود نطيب وحدي، قلت حتى كعبتين عظم وحدي. هاي ليه؟ هاي نمثيل. علاش؟ خطيبتك حنان ايديها مكسره. يا ام، خطيبتي حنان ايديها مش مكسره، اما العلاقة ما بين الراجل والمراة راهي تطورت. ماك شوف في المسلسلات التركية كيفاش الراجل هكا شلغمي وشعره هكا طويل، يبدا داخل بالطبقه كيف فيه الكرواسون وال jus والحليب، المرأة في بيت النوم وهي تاكل في فرشة. ناري عليك يا سهله، ناري عليك يا سهله، من تهجلت على صغر سنك. على شكون بعتي الشاشيات في ال marché؟ لا، بيقولوا ساشيات مش سكر فمك. لا. على شكون بعتي الحمص المنفخ في ال marché يا سهله؟ لا، بعت اللوبيا. بوكري. لا، على شكون بعتي الملصوقه في ال marché يا سهله؟ سكر فمك. ما كنت شيء. عدنان. شيء. ديبو. لا بالله، ديبو هذه اختارها انا. قلنا ديبو. انا ديبو. tourne-toi. تفك علينا من tourne-toi. هيا، position. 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 وقتين، هاي وقتين، وقتين. اجبد على اليمين، اجبد على اليمين. شوفي. اجبد شوية على اليسار. شوفي. زين. فضل. وقتين، وقتين، وقف غادي، وقف غادي، غادي. عدنان، شكون اللي طيب المقولة كي تعرسوا يا عدنان؟ والله يمي ما بيناتناش، لا انا يا حنان الزوز كيف كيف، ما فما حتى. tourne-toi. tourne. عدنان، ها. شكون يطيب المقولة كي تعرسوا يا عدنان؟ يمي رانا في تونس، المساواة بين المرأة والرجل والنساء الديمقراطيات وحرية المرأة نعملوهم. عدنان، فرصتك الأخيرة، شكون يطيب المقولة كي تعرسوا يا عدنان؟ شو نقول؟ حنان. صحيت. صحيحة؟ ما اشفيني؟ لا، كبرت وقريت ووريت. صرت عليك اللي لا. بعتك النوم الغالي. لا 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 لا، عندك طيب الحق. المقولة الحنان. عندك الحق. عاد نمشي نقتل روحي خيرنا. بل عليك يما. ما نسيتش. حنان هي للطيب. طيب، ما لاش تعمل؟ ما لا، سلاخ ما عاملين ديكور، احنا سلاخ ديكور عاملين انا باش رجالنا. علاش مكلمين هنا؟ اي والله، علاش مكلمين؟ علاش مكلمين؟ ها؟ ديكور هكاك هي اللي تطيب وتغسل الماعون وطاب تجيب القفه وتطيش الزبله وتجيب الصغار وتقريهم، وكان لزم فهمت تخدم عليا ولا نقعد نلعب في الرمي في القهوه. ما لا هكاك هو حيط ولا وجهك. يا اخي عيب واحد يعاون مرته. كان نسيت كلمه. عيب عيب ساعات واحد يعاون هكا ولا اللي يقدر يهبط حتى sachet ولا يجيب حتى كفيفه خضر هكا ولا. ما قلناش احنا بوجلاك ما يفرق في الصابون وما نمشوش هذا، وحتى في ديننا موجود كل حد مسؤول على عيلته هكا ولا. خاصة راي العينة تجيب حلاها كي يبدا الراجل يحب مرته. يا عيني يا عيني، ده معزة معزة، راي الحكاية كلها معزة. يا سيدي بس نحل قلبي ونحكي لكم شوية على حنان. هي انا حنان نعاون على خاطرني نحب. تعرفوا قداش نحبها حنان؟ ريتو حنان كي تعطش انا نشرب، ريتو حنان كي تجوع انا ناكل، ريتو حنان تمرض ونشرب الدواء، حنان تتضرب ونطيح، حنان تنجح ندور، حنان تنزع السبادري وانا نبعد من بحذاها خاطر يحزقان. لا غالب، ما فماش انسان مثالي كامل ربي سبحانه هكا ولا. اما اللي يحب يحب الباهي بالخير، صحيح؟ يا سيدي ما يصيرش حتى ريحه زكاة خايبة نحبه، نحس روحي كيف فيلم الرومانسي هذاك المصراوي قديم شوية وادم وحنان. اسمي عدنان، مش عدنان وحنان، شو محلاك هسه قيس ولا حنان حنان حنان. خالد خالد. نعم كلب عادي. طب انا نحكي للجماعة رومانسية حنان وين تقولي خالد؟ خالد. ايش بيه؟ خالد يطلب. خالي يطلب قدام الجامع. انا لا. حاول. لا، يطلب في التليفون. ما تهزش عليه، سايب جاي التليفون ما تهزش عليه، خليه غادي ينوبس، خليه يكسر راسه. هذا راه خويا خليفة لانجر ويا مندراك. لانجر ينجر هذاك فلوس ما يمكن كان يكون يعمل لي في المشاكل مع نسابي، ما نحبوش، ما نخرج عن جابوا لي الحق. عدنان رد بالك، خويا خليفة راهو سيدي وتاج راسي. ايه تاج راسك انت، اما انا راه مكسر لي راسي، يعمل برشا مشاكل فتان، ما نحبوش خوك ما نحبوش. يا عدنان يا خالد مسكين يسخف يجينا مريرة في العام. هذيك المشكل يا امي، يجينا مريرة في العام ويضرب بحذانا عام. الاخرى جا في جنب يروح فيها وس. ما نجمش. يا ما مش نحكي لك عليه دوسي. الا ما تتبري منه خوك هذا وما تزيدش على التليفون خلاص. شبيه؟ انا اكتشفت مؤخرا اللي خوك شبيه؟ استغفر الله العظيم يا ربي، كيفاش نقولها، تطلع ماسوني. شكون مسو؟ واو يا امي، واه مسها الضوء يا امي، ماسوني تبع جماعة الماسونيه. وليدي، وش معناها ماسوني؟ ما تعرفش الماسونيه؟ لا، قول لي انت ايش معناها ماسوني؟ شكون؟ انت قول لي ايش معناها ماسوني؟ اسمع فيها في الراديو، تعاود فيها بابا غايب. لا، نعرفها. منير تعرفيه جارنا؟ نعرف كان هم. اش قولك فيه؟ عز الناس. جارنا منير هذا يعز الناس، 23 سنة يصلي الفجر حاضر في جماعه. قعد مع اخوك 23 دقيقة في القهوه. تعرفي وين نلقاه منير وما ولا؟ وين؟ نلقاه يسكر في بار الطاوس في جماعه. ماسوني خوك ولا مش ماسوني؟ شوف شوف، باش نقول لك كلمتين خفاف نضاف. خويا ماسوني مش ماسوني، يسكر يصلي هو خويا، وناوي باش نجاوب عليه التليفون، خاطر نايم عندي في الدنيا كان خويا خليفه. ما تزش عليه. انا علق خالك. هو علق وحده؟ ايش جات منه؟ هو ما جاتش من انا، خليه يعلق طفيه. بر بر حل الباب. ها تنحل الباب وعلاه؟ خالك علق خاطر واقف قدام الباب. يا فتاة يدفن شب شب شب. ما تشبش، هيا برا، شب شب، ما تشبش، هيا برا، شب شب، ما تشبش يا اختي على راسك، هيا برا شب يا فتاة. هاي فوق عليا، تنصب ولا ما نصبش؟ هيا شب، لن نصبهم لك، شنو سبحة لك شب. او كان جاي نصب وانت تقول لي ما تصب. الشب نعم، طلع بالشب دائما انت شب. راني نصب وتتحمل المسؤولية. علاش انت جات لها 4 لهنا؟ يا رب فيك. يا ولد الحرام، يا ولد يعني كويتني كويت، شويتني شويك يا ولد الحرام. يا اخي باش انت قلت لي صب تو. سخون الماء. بالله يجب لك الكذب نتاعك، عندي ساعة غير ربع وانا واقف بيه لهنا، كان جا سخون راهو برد. يا ولد سخون. ما واش سخون، وبصراحة أنا راني تعبت وفديت، من دخل لبس لي راسي بالزيت، مسك لي كتافي، دهن ركابي بالفيكس، غسل لي ساقية، راني تعبت، أنت علاش جيت لهنا؟ جيت على النوار. يا ودي ما قلتلكش علاش جيت، قلت لك أنت علاش أنا جيت. قلت لك جيت على النوار. 9 بقاء باعتبار الشيخ ممنوع البشاق. نحن هكاك نستنوا في بلاصة في المحطة وتطلع بحذانا وحده كحتوره. يا ودي tellement مزيانه، الشيفور قاعد يغزر لك قلبي يدخل فينا في ال poteau. عدنان. اللواج مشات 20 كيلومتر وقت الثعلب نحات الجلباب. شنو خالي تو باش نطيحوا حرف الياجور؟ يا ودي نطيحوا حتى الفيراندا مش مشكل. المفيد تثقفني. ثقفني. اللواج زدت مشيت 5 كيلومتر اخرين برك. وهي زدنا حد الجلباب. ما ينحاتوا من الاول. ما يلبسوا زوج جلبابات. كعبة ملفاي كل مرة تنحي ورقة. سامحنا خالي. سمع. وكي نحات الجلباب الثاني فاش قعدت. يا ولد الحرام، شباب تو يلوج كان على البلاد والركاكة. لا واحدة نحات زوج جلبابات مش باش تقعد. لا، قعدت. كمل خالي. قعدت في جلباب احمر. بالله انا نحات قبل باش نقعد في واحدة. بالله شنو الفرق بين الاكحل والاحمر؟ يا ودي راهو الجلباب الاكحل مش كيما الجلباب الاحمر. هاي الرجال لهنا وتعرف جلباب اكحل اعتبارها زهموله، فهمتي ولا؟ وينما الجلباب احمر يا بابا، ما يا جلباب احمر يا هو. طيب، فوق فوق بالله. اعرف عدنان اللواج وصلت للمحطة. وهي هبطت الاولانية. ايوه. وقعدت تغزرني، نغزرت لها وهي غزرت لي، نغزرت لها وهي غزرت لي، بعد تالي انا هبطت قلت لها viens ici. ولا العظيم جاتني الثعلب تتشختر، شرتك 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 شرتك، هي وصلت بجنبي. وانا قلت لها تعطيني ال numéro. يا اخي يا خليفة يا وحي، ما تقوليش مدت لك ال numéro. اطلب انا ولا خلي نشوف عليها شوي. من هي؟ بتاع الجباب الاحمر. ما عنديش numéro. مش قلت مدت لك ال numéro تو انت كنت مدت. دي مش numéro ها هي. Numéro حسون اللوازيست باش كي نكمل من بحذاكم يروح بيا الدار. بالله. ولا؟ نضرب. وانت ما قلتليش على جيت اختاري ما حكيت. انا قلت لك جيت على اللواج. ايوه انت اسمعني، كي نقول لك على جيت ما تقوليش لواج، كي نقول لك على جيت معناها شنو هو البرنامج نتاعك، الهدف نتاعك من الزيارة شنو هو برنامجك؟ انا برنامجي. سامحوني ساعات 3 فوزية مرتك جيت. نعرفك بابا وين يا ولد الحرام فوزية؟ يعجبكش وتفجع فيها؟ لا ما انت تتلنتيت شوي بركة وقلت ايوه كمل لنا شيء برنامج. انا قلت لك برنامجي لحظات قبل الكارثة في ناشيونال جيوغرافي. يا كيف؟ نعم بابا. يا خالي سامحني، تو انت ما كنت قاعد في دورتك ولا؟ اي. انت ومرايتك ولا؟ لا انا مبزع في الصاله ومرتي في الكوجينه. هي معناها الزوز تحت سقف واحد. لا انا شو الزوز؟ لو هذا مصدق ولا مش مصدق؟ تو كيما سقف في الصاله كيما سقف في الكوجينه. ربي يصبر. كيما تفرضاوي يا ولدي. باه انت تحت سقف الصاله وهي تحت سقف الكوجينه. شنو اللي ضرب في مخك باش تهز روحك وتجي لدار اختك لهنا؟ لا ما ضرب حتى شيء في مخي. التلفون ضرب. ها؟ شكون طلع؟ ابا المنكي. شبلني. ما هو زاد ضرب مرة. هاي؟ قبل لا يوقف انا هزيت. ايوه هزيت التليفون. انا طلبتك قلت لك ايجا؟ لا. امي شهله طلبتك قالت لك ايجا؟ اشكون اللي طلبك وقال لك ايجا لهنا؟ مرتي. اللي هي في الكوجين. لا مرتي اللي في فرنسا. شنية؟ هي. انت عندك مرة في فرنسا؟ اللي بوك كنت معرس بوحده ولا تونسية تعيش في فرنسا، طلقت والديها خديت منها الاوراق ورا واحدة خديت فوزيه. بالله؟ ولا؟ ومرتك هذه في فرنسا اللي لا نعرفها لا تعرفني، علاش طلبتك بالتليفون وقالت لك هز روحك وامشي لدار اختك؟ يا ودي ما قالتليش ايش لدار اختك. كلمتني بالتليفون قالت لي برا اعرض بنتك في مطار تونس راهي جاية من فرنسا وبعثت لك معاها قضية. شنية؟ اي نعم. انت؟ اي. عندك بنيه في فرنسا؟ اي. à part ال 11 صغير في تونس؟ صلي على النبي يا هم. صلى الله عليه وسلم. صلي على النبي 11 صغير تحسبني. مش نحسب. جايبهم ما عرفتش بيا. اي لا فاهم. سهل عليهم الليل. اي فهمت نحكي. الضو ما تفاش عشان فوزيه ما تحبش الضو. فهمنا. ما عادش تجبدني عاد. باهي فهمت. ولا العديد. باهي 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 يا ربي كثرهم عليك برك. ما يا ولد حرام. اللي حبيت نقوله. بنتك هذه اللي طلعت جديد. اي. كي باش تعرضها في المطار علاش ما تهزهاش حدا فوزيه مرتك؟ علاش جايبها حدانا هنا؟ ابا نهزها بحدا فوزيه. تحب نبات متوسد الركوه؟ متحمل عرس هنا. علاه في بالهاش؟ في بالها ما تحملهاش. جايب لها بنت ذرتها للدار. فهمتك الغيرة نتاع النساء. غيره تذهب وشيره، فوزيه ما تعرف شيء. باهي خالي تو مرحبا بها بنتك هكا هوش تحبنا نعملوا لها. juste انت قول لي وقتاش باش تجي على خاطر راني عندي ما نعمل. لا ما تبطاش. جمعتين، شهرين، عام، عام ونص، عامين. زوز قرون يا معلم. خي في بالكش اللي مش عرس ولا؟ عرس ولا تتهرس الشكل فيك في دار اختي. شوف في دار اختي. يا معلم انا كي باش نعرس عندك انا البيت الدخلانيه سيادتك مستعمرها، كي نجيب بنت الناس ومش نحط هنا، نرقدوا في الصاله ولا في الشارع؟ لا تو خلي لك الفرش. هي يرحم الله والديك هكا نتفاهم، معناها تهز روحك وتمشي. لا تو نجي تحت الفرش من اللوطه ونرقد ناكل. ما يقلقنيش يا مريم. ما يقلقكش. اي. صار ما يقلقكش انت ها؟ اي. وانت علاش صرفت ما ترقدش ما بيناتنا مش خير؟ يا حلو، عارف روحك ما تقدش روحك. بالضرب. لا انت تو طيحت القدر c'est bon. لا طيحت القدر. كيف؟ لا طيحت القدر. اي صب. لا نصب لا شيء، لا عاد خالي ما عاد ما نفهم حتى شيء. واني باش نحكي معاك تو حديث رجال مش قدر وخال وولد اخت. من رجل الى اخر تو. نحبوا حديث. الصراحة من رجل الى يا ذنوبي. هيا مالك وليت هكا، هاني مش نصدمك مالك. اشطب. في بالك من اللي انا صغير. اي. هاني تو عمري 32 سنة. اي. ما نهضمكش. طب وشنو هو المشكل؟ ما تهضمنيش ما تهضمنيش. ما يقلقكش معناها. ولا ما يقلقني، اشرب حاجة فيه. شوف معناها ولد اختك ما يحبكش وماكش متقلق. باهي يا سيدي، مالا نزيدك زيادة اللي انا مبخر بالريحه نتاعك. لا يبخر، كانت تشوف فيا زاوية سيدي بولبابه بخر للصباح. بالله. ولا هاي مالا في بالك اللي انا امنيتي في الحياة اللي انت تهز دبشك وتخرج عليه مطار من هنا. والله هذيك امنية تبقى في الحلم نتاعك وتقعد عمرك كامل تتمنى، اما في الواقع ما تنجمش. بحياة راس اختي سهلة وما ندراش. يا سيدي، اي اللي شاح يلبس. هاي قالت لك اللي شاح يلبس. هاي اعطيني يا خليفة عايش وخيا كلبان. خلينا نكسكس الكسكسي ما عادش بكري على الفطور. مش سهل. مش تكسكس الكسكسي في البان واللي فيه شقايه. عندنا كان ذاك في سياسة التقش. ناخذوها التقش. السهل. وناتو نقول الكسكسي شبيه بنين. عسل. الو حاليا عاوديها. لابس صلوبات الزرقاء. وينك يا روحي؟ لاباس يا روحي؟ اي اسمعيني، الليلة مش باش نطولوا في ال promotion. هاي باش ترقد بكري على خاطر غدوه الصباح مش نقوم بكري نلوج على خدمة. نعرف عندي 8 سنين نلوج على خدمة وما لقيتش. تعرف يا روحي كان نهار نلقى خدمة ما نصدقش خلاها ولا نلوج على خدمة اخرى. انت زين هاي علقي انت. اسمع لا نعلق انا العلقي انت، خلي التليفون يمشي باش ما يكتبوناش فك الدينار. اي خليه يمشي محسوب عليه. اشخري امانتي تصرفي فيكم شي طوع. اي نستدعاك في الكوجينه الليل. هاك حدا يشخري للصباح. هيا bonne nuit يا روحي bisous.